ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهارده بس هوريكم كده البطتين بتوعي دولت اللي اخدت فيهم مقلب مية مية يعني. انا اشتريت البط ده، كان واحد بيلف عندنا على الباب، كان بيبيع البطايه ب5 جنيه، بس حلف بالله العظيم ان هو مرن. البط اللي هو البغالي، يعني انا ما بربيش غير البغالي اللي هو المرن. ففي الاخر طلع ايه البط؟ طلع زي ما انتم شايفين كده البط اللي هو ايه، الابيض البكيني بصوت عالي ده، شايفين؟ بيصحينا من الساعة 6 على صوت. ودول عندنا وزتين محترمين كده. البط ده بقى يا حبايبي خدت فيه مقلب زي ما قلت لكم. كان بيبيع البطاية ب5 جنيه، كانت لسه طالعة كده صغيرة من تحت المية، فاخدتهم منه على اساس ايه، بط مرن. يا عم الحاج قال لي بالله العظيم ده بط مرن، بس هو ما طلعش ايه. انا عرفته من هو صغير يعني كده، يعني ايه، لما بقى عنده زي شهر كده عرفت ان هو مش ايه، مش مرض. بس النهارده بقى انا عايزه ايه، اذبحهم يعني واتخلص منه. امسك يا محمد يلا. مش كده يا محمد، لا امسك دول اهي اهي، يلا. محمد كده كان طالع رايح الدرس بتاعه ومسك لي يا محمد، وشكل محمد مش ماسك حاجه خالص. حرام عليك، امسكها حالي، امسكها حالي يا محمد. لا، من ايديها زي ما انت ماسكها كده لحد ما نيجي ناخدها منك. كده حبايبي بقى ايه، تخلصنا من البط بتاعنا وذبحناه زي ما انتوا شايفين كده اهو. هننضفه بقى ونوري الحضرات. طلع بط سكه بصراحه. كده حبايبي بقى البط بتاعنا بعد ما نضفناه زي ما قلت لكم، هم طلعوا بطتين سكه يعني. شايفين ذكر البط؟ بالله عليكم دي بطايه اصلا. يلا ماشي الحال. انا خلصت تنظيفهم كده حبايبي، يعني اللي نضفتهم من الريش هفتحهم بقى كده واحطهم في ميه وارجع اكمل ايه التانيين. هنبتدي بقى حبايبي نفتح البط بتاعنا. انا متعوده بقى يا حبايبي نجيب ايه، نجيب مثلا 10 بطات من اللي هم المرن دول او البغالي، 10 8 حسب ايه ما نقدر ناكلهم. يعني انتوا عارفين طبعا الباتي غالي يعني دولت كده الجماعه دولت اكلين مني 3 شكاير علف وما بانش عليهم، والله ما بان عليهم. يلا هنعمل ايه بقى، هنرميهم. ماشي الحال بيهم اهو حبايبي بقى زي ما انتوا شايفين كده اهو. الحته دي كلها بنشيلها كده. وبالراحه بقى كده وانا بفتحها عشان لو احتجت ايه واحده نحشيها ولا حاجه. نفتح قلبها كده ونطلع كده حبايبي، ربنا يكرمكم ايه القلب بط، قلب البطه كده. كده حبايبي بقى بعد ما خلصت البط بتاعي تنظيف بقى، البط المسلوع اللي انتوا شايفينه ده حطيتهم قدامي كده، حطيتك بتتك كده، خلصتهم تريش كده زي ما انتوا شايفين بقى، وفتحتهم وحطيتهم في الحوض بتاع الميه، وعملت لهم ميه هنا. دي ميه ببريل كده بليمون، بحب اغسل البط كده ببريل بالليمون. هنغسلهم اول ايه يعني فم فيهم كده الاول، بس اغسلهم كده تحت الحوض الاول واطلع فيهم
اي حاجه ونضفهم تنظيفه حلوه. البطتين المسلوعين بتوعنا دول ونغسل ونحط في الميه اللي احنا عاملينها. نغسلهم بطه نضيفه كده ونحط في الايه، في الميه اللي انا عاملاها دي كده ايه، ده هتبقى كده اول يعني اول فمه كده. وبعد كده بقى بعمل لهم المحلول بتاعهم، خل وملح وليمون وطماطم ودقيق واللي عندك كله حطي عليه، وتسيبيهم في الميه كام ساعه بقى، وتطلعي تشطفي وتحطي في التلاجة. حكم يعني انا عندي شويه بط النهارده، كل ذكر بط واخوه والله كل تربيه بط متعوده كده نودي ذكر بط كده لاختي محترم. المره دي هودي لها ايه، شايفين البط عامل ازاي مسلوع ازاي. دي كويسه. لا ده بنتي من امتى فات بقالهم كام شهر. هو البط ده ما بيكبرش، ياكل مهما ياكل ما يبانش عليه. هو البط البكيني كده ياكل مهما ياكل ما يبانش عليه خالص. كده يا حبايبي بقى هكملهم غسيل وبعدين نشوفهم كده واحنا بنعبيهم في الاكياس بقى. فكركم بس كده باللايك واشتراك القناه وتفعيل الجرس على كلمه الكل. حبايبي بالله عليكم تهتموا لي باللايك شويه حبايبي، والمشاهده يعني تشاهدي كام دقيقه من الفيديو كده وبعد كده حطي اللايك علشان خاطر نكبر ببعض ونساعد بعض. والله انا بندخل للقنوات كلها ونشاهد اكتر من فيديو، وفين وفين على ما اي قناه نبص نلاقيها عندي مشاهده لي فيديو او حاجه. هكمل بقى يا حبايبي وارجع لكم. خلاص وكده حبايبي البط بتاعنا بقى بعد ما غسلناه كده وخليناه زي الفل اهو، حطينا له كده الميه وحبه دقيق وطماطميتين وشويه خل وعصير ليمونتين 3، ونسيبهم بقى يعيشوا حياتهم كده في الميه 3-4 ساعات، وبعدين نبقوا ايه نطلعوهم ونصفوهم ونكيسوهم. ودي كده الكبد والقوانص بتاعتهم برضو لوحدهم اهو، ودول بقيتهم يا حبايبي. طبعا هي البطه بقى ايه مش مستاهله يعني نقطع الجناحه بتاعتها زي ما هي كده اهو يا حبايبي. كل شيء فضلة خيركم، مع ان الحاجه يعني مش قد المقام حضراتكم، يجي فين في ريح اللي احنا بنشوفوه. بسم الله ما شاء الله، ربنا يزيد كل حي يعني اهو. حاجات بسيطه كده حبايبي، اول مره اعمل معاكم انا روتين التنظيف والحاجات ديت، بس يا مسهل عايزين اي حاجه تمشي وخلاص اهو حبايبي.